السلام عليكم الاخوان ديالنا، تحياتي لكم، تنحبوكم في الله. انتم كما تتشاهدوا معنا الاسوار ديال مدينة تافدانت كلها غابات وكلها تتقطع في الخاطر، ولكن المسؤولين ديال مدينة تافدانت، المجلس البلدي او السيد العامل او وزارة الثقافة، ولكن وجهنا لهم message ماشي مرة ماشي جوج، والاسوار مشققه وتا واحد فيهم ما داها فينا. هذا هو ال message اللي غادي نوجهه لكم الاخوان ديالنا، وتابعوا معنا هذا الفيديو من الاول حتى الاخر ان شاء الله باذن الله. انتم الناس اللي تأذت في النواحي ديال تافدانت لازيد، كاين بلاصة وحده فيها شي 30 واحد توفات، كاينين الناس تنعرفهم اصدقاء ديالي اتصلوا بيا البارح وتوفوا لهم العائلة ديالهم، الله يرحمهم ويوسع عليهم في هذا النهار هذا. ولكن تارودانت انا ما غاديش نقدر نعتمد عليها، تارودانت ما غاديش نقدر نعتمد عليها من حتى شي جهة ولا شي حاجة. عماله تارودانت اكفس عماله في المغرب هي عماله تارودانت، واكفس بلديه في المغرب هي بلديه تارودانت اللي معدية على الشعب ومكفصه على الشعب. اقسم بالله العظيم الوليد عندي مريض وضرب معاهم 35 عام ديال ال service في الامن، 35 عام ديال ال service ضرب معاهم الوليد عندي في الامن. نهار مرض بغيت l'ambulance باش نديه لاكادير والله ما كاينه، اقسم بالله العظيم ال ambulance وحده اللي كاينه في البلدية ديال مدينة تارودانت وخاسره قالوا لي. وتحية للسي عبد الوهاب من العلم ديالو، تحياتي ليه من هذا المنبر هذا، رئيس الجمعية ومناضل صديق ديالنا والله يكبر به. وهذا الشخص هذا اتصلت به قلت لي خصتني l'ambulance، اول حاجة عين ديور انا عندي فيها الدار، واتصلت بهذا السيد هذا اقسم بالله العظيم لا قال لي l'ambulance تجيك دابا، نجيبوا لك l'ambulance عزيز من اتي عزه. تحية للرئيس في اتي عزه حتى هو، قال لك نجيب لك l'ambulance من اتي عزه ونجيبها لك فين ما بغيتي. قال لي كاينه في العمدي وكاينه في اتي عزه، غادي تجيك l'ambulance. وظرف نص ساعة المكانة ما كايناش، هو يجاوبني هو يقول لي يا عزيز، قلت له مرحبا السي عبد الوهاب. قال لي l'ambulance هي راه جاية عندك الطريق، جات لي من العين ديور حتى لتارودانت، وغادي نحطها لكم دابا في la vidéo الاخوان ديالنا. l'ambulance جات، خلي التصويره عندي باش يجي واحد النهار وغادي نهضر على هذا الموضوع هذا. يعني l'ambulance في تارودانت ما كايناش. حاول الناس ديال الساكنة ديال مدينة تارودانت تنوض وتناضل وتغوت وتحيح وما تخافش، وما تخافش، انا راه معكم حتى الموت، وما تخافوش اصاحبي. هضروا على الحقوق ديالكم، هضروا على بزاف ديال الحوايج اصاحبي، راه عيب وعار وقسموا بالله العظيم. انا راه بنبقى معاكم هكا، وشي نهار غادي يطلع لي الزاف، غادي ننسحب، غادي نمشي نولي نهضر على شي مدينة اخرى اللي تستحق، اللي الناس ديالها بغاو يهضروا وبيناضلوا وبيبارطاجيو معنا الفيديوهات ديالنا. ولكن تارودانت فيها ambulance وحده، بلديه تارودانت فيها ambulance وحده، العمالة ما نعولش عليها، البلدية ما نعولش عليها. تيقول لك سيزي ب l'ambulance privée، علاش صوتت عليك انت؟ وعلاش كاينه هذيك عماله تارودانت؟ وفراسكم بان عماله تارودانت بتولي ولاية من هنا واحد عام ولا عامين ان شاء الله، ولا 2025 غادي تولي ولاية. انا ما نعطيهاش ولاية، انا مدينة تارودانت ما نعطيهاش ولاية. خص مدينة تارودانت اول حاجة خاصها المسؤولين ديالها اللي كاينين تما، خاصهم الاصلاحات، خصهم يتصلحوا هما، عاد نشوفوا المدينة تارودانت، نشوفوا كيفاش نديروا لها الاندماج ونصلحوها الاخوان ديالنا. هذا هو ال message اللي تنحاولوا نوجهوا لكم الاخوان ديالنا. دابا انتم تتشوفوا غادي نقلوا لكم بعض الاشخاص اللي توفوا في النواحي ديال مدينة تارودانت وكيهزوهم وال ambulance ما جاتش. عيب وعار ولا ماشي عيب وعار؟ تحياتي لكم. غير ثلاثة من جوتات فقيه نتمزكزه ترحم ربي دائد ولا نسيد هذا المسكين رشيد وكريم، يعني النسيب ونسيبه ديالو تا هما توفاو الله يرحمهم ويوسع عليهم، ولحد الان مازال ما تم يعني النقل ديالهم، مازال ما تم النقل ديالهم. وكاين واحد الدري اخر مسكين توفى في الديور اللي كاينين في السفح ديال الجبال. كما قلت لكم اني خاص نتغ الله في les joueurs توفى مسكين، والاب ديالو تم الانقاذ ديالو الاستخراج ديالو اي صور كلشي. هاول ما حدث راه لا اله الا الله محمد رسول الله، راه ربي بوحده سبحانه وتعالى هو اللي عالم بهذا الشيء اللي وقع في هاد الدواور هادو. للاسف التضاريس لا تساعد، الطريق لا تساعد، l'accès صعيب. الله يرحم هاد الناس اللي توفاو، لا اله الا الله. الله يرحم جميع المسلمين والله يرحمنا حتى حنايا. ولكن. انا بانوا لي الاصوات، بانت لي تارودانت والناس الساكنة ديال تارودانت كاين واحد التهديد اللي هو خطير خطير جدا بزاف بزاف. تجي ميزانية لهذوك الناس اللي مشققين لهم الديور باش يصلحوا لهم، ولكن هذه الميزانية هذه شكون اللي تيديها؟ هادشي اللي بغينا نعرفوا حنا، شكون اللي تيدي هذه الميزانية؟ كاينين الديور في الزرايب طاحوا، كاين بحال درب كسيمه، بحال الملاح، بحال بزاف ديال البلايص اللي فيهم بني قديم اللي عنده تاريخ في مدينة تارودانت. علاش ما نديروا ليه الترميم ونصلحوا ليه الناس؟ راه نرجعوا للاسوار، السور ديال مدينة تارودانت، خصوصا الباب ديال القصبة اللي عنده تاريخ، اللي داو منه الباب ورونوه وعاودوا زادوا تينقبوا في الحيوط. هذا ال message هذا واش تيوصلكم ولا ما تيوصلكم، ولا تديروا عين شافت عين ما شافت، ولا كل واحد تيشوف المصالح ديالو؟ المخيف في هذوك المسؤولين تلقاه هز طوموبيلتو، هز ولادو، مشى لشي terrain، غبر لشي terrain، ولا شي اوتيل، شي اوتيل ولا شي حاجة فيه اتساع فسميتو، جالس هو في الوسط، حيت ما تيهمهمش الشعب وما تيهمهمش الشعب المغربي، خصوصا تنهضروا حاليا تنهضروا على الناس ديال مدينة تارودانت. ولكن الحاجة اللي جات من عند الله سبحانه وتعالى مرحبا بها، اما تجي من عند العبد، الله سبحانه وتعالى كتب علينا هذا الخير هذا مرحبا به، جات الموت مرحبا بها، حيت هذا الشيء هذا المغرب كامل تيعاني من هذا الزلزال هذا، ولكن الانسان ما عنده ما يدير، الشهادة لله، ولا بغى الله سبحانه وتعالى مرحبا. انا راه الدار فين كاين هنا في اكادير دابا حاليا، اقسم بالله تجي المواعين تهرسوا، كلشي تهرس، حنا ما تيهمناش المواعين، هذيك اللحظة ما تيهمكش المواعين، تعني الدنيا تقلبات عليك، الدنيا تقلبات، ولي تتشوف غير تخرج وتخرج الدراري. ولكن الصور الباب ديال القصبة كما قلت لكم ها هو، شفتوا الحالة ديالو كي ولات. غادي نرجعوا للصور اللي حدا المعديات، حدا الميزان بالضبط. الاخوان ديالنا رجعوا لينا الفيديوهات السابقة اللي كنت لحت لكم، الصور اللي حدا المعديات بالضبط راه غاب ومشقق ومشتت. علاش على هكا؟ علاش تنهضر انا وتنغوت وتنهضر بهذيك الحلقة الاخوان ديالنا باش ما يتيح على شي واحد ويتوفى، وتنتمناهم يصلحوا هذاك الصور. وبغيناكم تتابعوا معنا الفيديو الاخر ثاني اللي غادي نحط لكم ديال النواحي ديال مدينة تارودانت ولا بيلانس، وهاد المسؤولين فين كانوا؟ علاش ما يقوموا بالادوار ديالهم ديك الوقيته بالليل؟ ولا كل واحد خايف على راسو؟ ايه طبيعة الحال كل واحد خايف على راسو، ولكن اول حاجة تارودانت فيها ambulance وحده، اللي فيها تارودانت فيها ambulance وحده الاخوان ديالنا.